مسابقة، من توقعون يفوز؟ مينا لو شيفان؟ اللي يستمر على هاي الوقفة يربح كيس سفايف ومليون دينار، مليون دينار. اسمه هذا؟ دا. شو اسمه؟ دا. هذا شو اسمه؟ سفايف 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 سفايف. لذيذ. انزل. ما انزل. انزل اعطيك 500. دا. انزل واعطيك 500 واعطيك دا دا دا، انزل انت واعطيك. انزل واعطيك. من تتوقعون يظل مستمر؟ ما انزل. من تتوقعون؟ ها انا اقول شيفان. شجاع، اني شجاع. والله مينا ازرق. ما انزل. ما انزل. اللهم صل على انزل اعطيك كيلو حاب مال سفايف. زرقيت زرقيت، اطلع انا ما انزل. اعطيك كيلو. كيلو بونيه تاخذها واروح على البيت. دا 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 دا.